صحبات، كنتمنى تكونوا بالف خير وعلى خير ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هاد المره هادي ما غاديش ندخلوا للكوزينه وما غاديش نطيبوا. هاد المره هادي غادي نعتنيو براسنا وغادي نوريكم كيفاش تصاوبوا هاد لو لوك هذا. لو ماكياج كيما ايتي دوموندي مي شحال من خطره، لو ماكياج اللي كنت انا دايره في لا فيديو جيت تو نو مي، واخيرا صورت لكم. دوما ماشي اخيرا، انا صورت لكم شحال من خطره، ولكن لا كاليتي ديال الفيديو ما كانش مزيانه باسكو هنا في فرنسا الجو صافي خياب والدنيا ظلمات، وانا دائما كنصور في لا لوميير دو جور وما كانش عندي الماتيريال كامل. دونك دابا انا عاد خديت شويه ديال الاضاءه وصورت لكم. قولوا لي في التعاليق سيل فوبلي قولوا لي في التعاليق شنو رايكم الاضاءه والجوده ديال الفيديو، واش مزيانه او لا، واش نستمر هكذا او لا ندير بعض الاضافات. دونك الراي ديالكم كيهمني بزاف. هذا الفيديو هذا غادي يكون ان توتوريال ماكياج. الحاجه اللي كنت بغيت نقول لكم هو انني البدايه ديال القناه ديالي كانت قناه مختصه بالجمال، كنت كندير دي توتوريال ماكياج. بون بالنسبه للبنات اللي ما عارفينش، فانا كان يعني المجال ديالي لي كوزميتيك دو لوكس، هذا قريت على لي كوزميتيك دو لوكس. دونك دوكو انا كنت كندير فيديوهات كو ماكياج، ومن بعد مني بديت كنبوستي لي فوتو ديالي في الانستغرام ديال الشيوات وداكشي اللي كنطيب، داكشي اللي كيقسم الله. والناس بداو تيقولوا لي ضروري تصوري لينا هاد الشيوات، ديري لنا دي فيديو ايتو. ومن بعد صافي مع الوقت بقيت كنصورها لا فيديو الاولى لا فيديو الثانيه فيديو الثالثه، حتى نصيفط راسي مابقيتش كنصور لكم بزاف لي توتوريال ماكياج. دونك كنتمنى ان شاء الله دابا غادي نشجع ان شاء الله، وغادي ندير لكم تري سوفون دي توتوريال ماكياج وندير لكم دروس ان شاء الله باش تستافدوا منها ان شاء الله. Donc voilà, donc je pense que j'ai tout dit. Voilà, donc ça fait très longtemps بأنني ما صورتش هكذا اون ديريكت بالكاميرا et je trouve un peu bizarre. دونك فوالا، دونك صورت لكم درت لكم هذا لو لوك هذا بلا باليت هدى بيوتي. جو بونس بلي دابا راها متواجده عندكم حاليا في المغرب. بالنسبه للناس اللي ساكنين في المغرب فهما كاينه في يانان دوان في كازابلانكا جو بونس، وكاينين دي فوندوز اللي كيبيعوا هاد لا باليت هادي. بالنسبه للبنات اللي في الخارج فهي هاد لا باليت هادي متواجده في سيفورا، انا خديتها من سيفورا، وكاينين بزاف ديال لي سيت انترنت. دونك فوالا، الى عجبكم هذا المكياج هذا وبغيتوا تعرفوا المراحل كيفاش تصاوبوه خليكم معايا. اول حاجه استعملت هو هذا لو سيروم ايدياليست ديال استي لودر اللي توصلت به مؤخرا، اللي كيصغر المسام الوجه وكيرطب البشره. من بعد استعملت هذا لو ديو كريم اونتياج ديال استي لودر رائع جدا، اللي كيعطي البشره واحد النضاره وكيساعد على اخفاء التجاعيد اللي كتكون تحت العين، وكيعطي لابو ان ايفي روبوندي اي بولبي. بالنسبه للفون دو تان غادي ندير لو دبل وير نيود ديال استي لودر، حتى هو اللي كيجي خفيف وكيوحد لون البشره، دير بحال بيبي كريم ما كتحسيش به بالوجه. انا كان ابليكيه بلو بانسو فون دو تان ديال اوربان ديكي. من بعد كنفيكسي لو فون دو تان ديالي بلا بودر ترانسليسيد ديال كاتفوندي رائعه جدا، اللي كتماتيفي ليا لابو النهار كامل. كنصح بها البنات اللي عندهم البشره الدهنيه بحالي. من بعد غادي نغيشو في لو تان ديالي بهاد لا بودر برونزونت ديال استي لودر برونس غوديس لا تانت ميديوم، اللي كندير بها شويه ديال الكونتورين. باش نفيكسي لي فار بوبيير ديالي كنستعمل هاد لا باز بين بوت سوفت اوكر ديال ماك، اللي كنديرها فوق الجفن كله. غادي نستعمل لا باليت روز جولد ديال هدى بيوتي اللي كتعجبني بزاف، وغادي ناخذ هاد لو فار بيج مات اللي غادي نديرو فوق لا بوبيير كامله بان غران بانسو استامبور ديال ديور. من بعد غادي ناخذ هاد لو فار دو كولور روز بال، وغادي نديرو كوم ان فار دو ترانزيسيون فوق عظمه العين، وغادي نابليكيه بان بانسو دو استامبور يكون نقي باش تكون النتيجه زوينه. غادي ناخذ هاد لو فار روز وغادي نديرو في لو كرو دو لاي بنفس البانسو، وغادي نزيد فوق منه هاد لو فار بوردو، وغادي ندمج الالوان مزيان.
كناخد لا باز بوبيير ديال ماك وكنابليكيها بان بانسو بلا فوق لا بوبيير موبيل وكندير فوق منها هاد لو فار روز بيج ايريزي. من بعد كناخد ان بانسو كريون اولا ان بانسو استومبور يكون صغير وكندمج بشويه بشويه لو فار كلير مع لو فار فونسي. باش نعطي اضاءه للعين كنوضع شويه ديال هاد لو فار كلير في مد مع العين. باش نخفي الهالات السوداء كنستعمل هاد الكونسيلر ديال ميبلين الغني عن التعريف والرائع جدا وكنفيكسي بلا بودغ بانانا. من بعد كناخد ان بانسو كريون وهاد لو فار هذا وكنديرو في الجفن السفلي ديال العين. من بعد كنجي نعمر حجباني بلو جيل سورسيل ديال اناستازيا بيفرلي هيلز وكنستعمل ان بانسو بيزوتي ديال ديور. بالنسبه للرموش فانا غادي نستعمل هذا التوب كوت ديال استي لودور اللي فيه لي بايات داير بحال الكلوس تماما ولكن كينشف دغيا. يمكن لكم تستعملوه في السهرات والحفلات كيجي رائع جدا. بالنسبه للماسكارا اللي كتكون معاه حتى هي ديال استي لودور عجبتني بزاف بزاف حيت لا بروس ديالها فيها جوج جهات، جهه كتكتف الرموش وجهه كتطولهم، ما تحتاجوش ديروا لي فوسيل. بوغ لو فاراجو غادي نستعمل لا كولور كوراي اللي كتحمقني بزاف بزاف وكتجي مع جميع انواع المكياج. بالنسبه للروج اليف غادي نستعمل هاد لو ليكويد ليبستيك ديال هدى بيوتي اللي كنحماق عليه بزاف بزاف وكنستعملوه دائما. غادي نخلي لكم لا ريفيرونس ديالو في صندوق الوصف. On passe maintenant à la dernière étape اللي هي الهايلايتر اللي كيبقى اختياري. انا ما كنستعملوش بزاف في المكياج دو جور حيت غالبا ما كنستعمل لي بلوش اللي ديجا ايريزي وكيعطيو واحد اللمعه زوينه. اما بالنسبه للمكياج دو سوار فانا كيعجبني بزاف نستعمل هذا الهايلايتر هذا ديال ديور. فوالا هادشي في حد ديالي. كنتمنى هاد اللوك هذا يعجبكم وتجربوه. ما تنساوش تقولوا لي الراي ديالكم في لي كومونتير وتقولوا لي واش كيعجبكم هاد النوع ديال الفيديوهات هذه. كنشكركم بزاف بزاف على المشاهده وترقبوا فيديوهات جديده على القناه غادي تعجبكم بزاف بزاف. ما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي وتتابعوني في الانستغرام وسناب شات وكذلك الفيسبوك غادي تلقاو الروابط ديالهم في صندوق الوصف. عليكم.